هذه لحظة وصول الزيتون من الحصادات إلى المصنع. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. طبعا ينزل هنا، هذا يعزل لك الأعواد بشكل مبدئي قبل الغسيل مثل ما تشوفون. شايفين كيف هذه الأعواد تبقى هنا عالقة، والزيتون ينزل إلى المصنع مباشرة، يجي عن طريق هالسير هذا اللي تشوفون حتى ينزل إلى الغسالة. شوفوا كيف طريقة الغسيل، هذه الموية اللي تغسل الزيتون. طبعا عن طريق الفتحات هذه ينزل الزيتون النظيف تحت إلى الأسفل، أما الأعواد تنزل عن طريق هالأنبوب هذا إلى هالسطر هذا مع أوراق الشجر. بعد وصول الزيتون وغسيله مباشرة ينتقل إلى الطواحين. هذه الطواحين الكبيرة اللي تشوفون تطحن حبوب الزيتون اللي تشوفون بالشكل هذا، تدخل الطواحين ثم تنتقل إلى العجانة. العجانة طبعا هنا تعجن الزيتون على البارد مثل ما تشوفون، هذا شكل العجانة من الداخل، تعجن الزيتون بالكامل على البارد. شوفوا حتى لمعة الزيتون أو لمعة زيت الزيتون واضحة ما شاء الله تبارك الرحمن. بعد العجن والعصر يجي الزيت هنا مصحوب ببعض الشوائب من العجين وكذلك الماء. طبعا هذه الآلة تعزل لك العجين عن الماء والزيت، أما فصل الماء عن الزيت ينتقل إلى الآلة الثانية بالمنطقة هذه. هنا يفصلون الماء عن الزيت، يجي الزيت صافي من دون أي نسبة ماء أو أي عجين، لكن في بعض الشوائب البسيطة اللي راح تتصفى من خلال الخزانات اللي راح نشوفها بعد شوي. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله على الآلات وحداثتها ودقتها ونظافتها. منطقة التخزين فيها الخزانات الضخمة، سعة الخزان الكبير الواحد 50,000 لتر، الطاقة الاستيعابية للتخزين الإجمالية 3 مليون لتر. طبعا يصل الزيت بهالشكل هذا مثل ما تشوفون بهالشوائب، ثم يخلونه هنا مدة شهر إلى شهر ونص حتى تنزل جميع الشوائب اللي تعكر الزيت، لأن وجود هالشوائب مدة أطول في الزيت ترفع نسبة الحموضة وقد تأثر أيضا على طعم الزيت، فيتركونه في الخزانات مدة أطول حتى يطلع للمستهلك جاهز للاستخدام مباشرة من مصانع جوفال. منطقة التعبئة مثل ما تشوفون، طبعا يتعبى الزيت في هالمكان هذا. شوفوا كيف يتعبى، ينزل الزيت صافي ونظيف بعد نزول الشوائب في الخزانات الضخمة. طبعا هنا الجهاز هذا حتى يختبر، وحاطينها الإضاءة هذه حتى يختبر ويتأكد أن جميع الزجاج خالي من الشوائب تماما وجاهز للاستخدام. شغل مصنع جوفال شيء جميل جدا. أما تعبئة الجوالين فالجالون يكون مفتوح بالطريقة هذه، ثم يجي إلى هالأنابيب هذه. شوفوا الآن كيف ينزل الزيت، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، صافي ونقي إلى المستهلك مباشرة. وهذا إن شاء الله تصل واحد من الزباين. باكج الموسم من جوفال 3 عبوات، كل عبوة 1 لتر، بالإضافة إلى كيسين من الزعتر البري كل كيس 250 جرام، وأيضا عسل السدر 500 جرام، بالإضافة إلى هدية عبوتين 250 ملي. العرض التوفيري من مزارع جوفال مباشرة 4 عبوات من زيت الزيتون كل عبوة 2 لتر. للطلب اكتب في جوجل جوفال وراح يطلع لك موقعهم مباشرة. جوفال، طعم نظيف، نكهة غنية، جودة عالية.